فبأي حديث بعده يؤمنون. إذا قال التهامي فصدقوه فإن القول ما قال التهامي. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. ولما رأى أنصار الإمام المهدي حرب أمريكا وإيران قالوا هذا ما وعدنا الله في إلهام الإمام حسن التهامي وصدق الله في إلهامه للإمام حسن التهامي وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. فبأي حديث بعده يؤمنون. استشرف السيد التهامي حربا عبوسا دبورا، بمعنى تكلح فيه وجوه المتقاتلين فيخرج المنتصر مهزوما، حرب تحمر فيها السماء ويقطر البحر دما، وهذا إلهامه قبل 7 سنوات. نذكر بإلهام السيد حسن التهامي عليه السلام الذي أعلن عنه في 24 شعبان عام 1440 الموافق 29/4 عام 2019. والإلهام يقول: حرب عبوس دبور تحمر فيها السماء ويقطر البحر دما ويهلك الحرث والنسل ويصير الفارس كما إذا ما أتى النيروز والعلج يجوس. رأيت العرب من كل حدب تهب، عندها ترى المحط قد توسط والمال قد كسد والسوق تبور والغنى دبور. لا تسل عن هلكة الطغاة وتوقف البغاة، فلا ترى قويا على قوي. الجوع لا يرحم صغيرا ولا كبيرا ولا طفلا صغيرا ولا غنيا ولا فقيرا. الكل حينها يطلبك ويتمناك ويعشقك، وسيختلف الأقران والأصحاب والقرنان، وستسقط قوى وتقوم أخرى، والكل قد سلم للأمر المسلم، والكل قد استسلم لأمر الإله المهيمن. قد أنذرتك فكن على حذر، لا تنم في وقت الاستيقاظ ولا تغفل، وأكثر من الاستغفار لعل الأمر عن قرب ينجلي وبكم يعتلي. أبلغهم بما أتاك أطهر من عود الأراك، ما جفاك ربك وما قلاك. إذا رأيت السودان قد اخضبت واخضلت فالأمر قد بدا، فهو علامة الأمر الذي تنظرون وله تنتظرون. ودعت حركة أنصار الإمام المهدي إلى المباهلة والمراهنة على وقوع حرب أمريكا لإيران، وحلفت وغلظت على ذلك الأيمان: حلفت فلم أترك لنفسك ريبة، وليس وراء الله للمرء مذهب. وهذه صوتية الدعوة للمباهلة والمراهنة عام 2019 ميلادية. وإلهام سيدي ومولاي أبي عبد الله التهامي حفظه الله ورعاه قطع قول كل خطيب ومحلل. إلهام صادق وضوء ساطع بارق، ومن راهننا راهناه ومن باهلنا باهلناه، فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. نعم غدرت الروم في حمل امرأة كما جاء في الأثر، وضربت إيران في الشهر 9 من الهدنة، وها هي السماء تلتهب احمرارا، وبحر الخليج بمضيق هرمز يقطر دما، والوضع يتصاعد، وربما في ضرب منشآت الطاقة في إيران تتحقق نبوءة تصاعد عمود نار، وقد تناولها الإمام حسن التهامي بقوله: وما يحصل اليوم بين إيران من جهة وأمريكا من جهة أخرى، ومحاولة ترامب فرض العقوبات الاقتصادية على إيران في النفط ومنعها من تصدير حاوياتها النفطية، يدل على تصعيد كبير في المنطقة ربما يحدث مجاعة كبيرة. وقد تحدثت الآثار عن ذلك، ومنها
ما كان في الأثر: إذا رأيت في رمضان عمود نار من قبل المشرق، في روايات 3 أيام وروايات أخرى 7، فأعد طعام سنة فإنها سنة جوع. وإيران هي من دول المشرق، فلا أدري سيكون هناك ضربة نووية أو ضرب بعض الناقلات النفطية. هذا ولم يقف الإمام حسن التهامي عند حدود استشراف وقوع الحرب، بل تجاوزه إلى اتخاذ الموقف الشرعي من الوقوف مع إيران ضد أمريكا وإسرائيل، متجاوزا ضيق المذهبية إلى رحابة الفهم الواسع للإسلام. وهذا رأي الحركة قبل 7 سنوات. نعم، سنحن نقف. إذا كانت أمريكا في صف فنحن في صف آخر، في الصف الذي يقابلها ويحادها ويشاقها. فسبحان من علم الإمام حسن التهامي وهداه وسدده وأيده، قال فصدق، واستشرف فتحقق، وأخبر فوقع ما أخبر. كذبوه وهمزوه ولمزوه فبرأه الله مما قالوا، وكان عند الله وجيها. وحال الإمام حسن التهامي مع من كذبه: أمرتهم أمري بمنعرج اللوى، فلم يستبينوا الرشد إلا ضحى الغد، فبأي حديث بعده يؤمنون. لقد درج الحال على معرفة العلماء للفتنة وهي مقبلة، وأما إذا أدبرت الفتنة عرفها الناس كلهم، قاصيهم ودانيهم، عالمهم وعوامهم. وإليك نموذج ومثال. في عاصفة الحزم والوهم والوهن التي شنها النظام السعودي ضد أهل اليمن، اشتبهت الفتنة على علماء كثر فأيدوها وباركوها، وهذه أقوالهم وتصريحاتهم. عاصفة الحزم المباركة بأثرها وبنتائجها وبأهدافها وبثمارها بإذن الله عز وجل. في عاصفة الحزم الآن حق وواجب على أمة الإسلام أن تؤدب هذه الطائفة المنحرفة المعتدية، ويجب على جميع المسلمين أن يقفوا معهم، إما بالدعاء وإما بالمساندة وإما بغير ذلك. عاصفة الحزم كانت توجها لإيقاف التمدد الإيراني والميليشيات أيضا الحوثية عند حدها، لأن تشكل 2 إلى 3% من الشعب اليمني. يجب أن لا ننسى الرجال الذين يفترشون الأرض ويلتحفون السماء ويقفون على دباباتهم وعلى مدافعهم وفي طائراتهم يحمون بلادنا من المد الصفوي. الحركات الإسلامية جميعا في جميع أقطار الدنيا اليوم وقفت مع السعودية في قضية اليمن. نعم. ووقفت مع السعودية ضد التهديد الإيراني. لما تحركت عاصفة الحزم كان لي لقاء تلفزيوني باركتها وقلت استبشرنا خيرا. وحماسنا لعاصفة الحزم، ومع تأييدنا لعاصفة الحزم، ومع توقعاتنا إن شاء الله المشجعة لعاصفة. بلغ السيل الزبا نسقت المملكة ودول عربية وإسلامية مع حكومة اليمن ومع رؤساء القبائل فيها ووجوه القوم وعقلائهم للدخول العسكري لكف هذه الفئة وطغيانها. ثم تراجعوا واعترفوا بخطأ تأييدهم ومباركتهم، وهذا تراجعهم. ولذلك نحن أيدنا في البداية عاصفة الحزم. نعم. عندما كانت حسب ما أعلن أنها لقتال الحوثي ورد الفئة الباغية وإعادة الشرعية إلى اليمن. نعم. وتمكين أهله من حقوقهم، إعادة ممتلكات الناس إليهم. لكن الظروف بعد ذلك تغيرت تغيرا كبيرا، فأصبح القتال فيه فتنة، لأنه يقتل فيه الناس من غير سبب. طيران تملكه دول المفروض أنها جاءت لنصرة المظلومين، إذا تقدم المظلومون لتطهير شيء من أرضهم أو تحريره قصفهم هذا الطيران. فلما تحركت عاصفة الحزم كان لي لقاء تلفزيوني باركتها وقلت استبشرنا خيرا، لكن مع الوقت
مع الوقت رأينا ما تفعله الإمارات. كنت أظن إلى فترة أن المملكة العربية السعودية مغرر بها من قبل أبو ظبي، ولكن يبدو أن أبو ظبي هي عاصمة القرار العربي الآن. لكن السيد التهامي عليه السلام استشرف وقوع عاصفة الحزم قبل حدوثها، وحدد نهايتها قبل انتهائها، واستشهد على ذلك بأثر علمه وجهله غيره وعرفه وخفي على من سواه، وهذا قوله: عن عبد الله بن عمرو بن العاص: وجلس في مسجد دمشق وحوله أهل اليمن، ليس حوله أحد غيرهم، فقال: كيف بكم يا أهل اليمن إذا أخرجناكم من الشام إلى أطراف يمنكم واستأثرنا بها عليكم؟ قالوا: وكائن ذلك يا أبا عبد الرحمن؟ قال: نعم ورب الكعبة. فسكت اليمانيون، فقال: ما لكم لا تكلمون؟ قالوا: أفنحن فيه أظلم أم أنتم؟ قال: بل نحن أظلم. فقال اليمانيون: إذن فسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. قال: أما لو أدركت ذلك الزمان لكنت مع أهل اليمن ولخرجت معهم وإن لهم الغلبة. وإن لهم الغلبة. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى؟ أفمن كان على بينة من ربه كمن هو في ظلمات التكهنات والتخمينات يتخبط خبط عشواء، فبأي حديث بعده يؤمنون؟ الله أكبر الله أكبر الله في 2019 ميلادية استشرف السيد التهامي أحداثا عظاما في قطر، وأذيع في إصدار خاص وهذا جزء منه. جاء إلهام لسيد أبي عبد الله التهامي عليه السلام بتاريخ 2 صفر 1441 الموافق 1/9/2019. جاء فيه: الأحداث عظام في الشرق والأمام. وبعد ذلك ب14 يوما، أي في تاريخ 14/9/2019 تحقق الإلهام، فحدث حدث عظيم في شرق أرض الحرمين، حيث جاءت ضربة أرامكو، وكانت ضربة لها أثر بالغ على الاقتصاد السعودي. وجاء بعد ذلك إلهام آخر لسيد أبي عبد الله التهامي عليه السلام، كان مما جاء فيه: قد قلنا لك الأحداث عظام في الشرق وفي الأمام، أما في الشرق فقد كان ما كان، يعني ضربة أرامكو، وأما الأمام فقطر بني تميم بلد حمد وتميم. وكان ذلك بتاريخ 21/1/1441 الموافق 20/9/2019. ثم وقعت أحداث عظام في قطر، حيث ضربت من إيران ثم من الكيان في أواخر عام 46 و400 وألف للهجرة 2025 ميلادية. وفعلا فبعد ضرب قطر من إيران ثم من الكيان، ها هي تضرب قطر ودول الخليج والأحداث دواعي، فبأي حديث بعده يؤمنون؟ وقريبا ترى العرب من كل حدب تهب إلى حتفها، إما في هذه الحرب وإما في حروب أخرى تكون انعكاسا لحرب أمريكا وإيران. وسينتج من ذلك أن الهالك سلمان هو آخر ملوك آل سعود، وبمجرد إعلان موت سلمان يذهب ملك السنين وتطوى مرحلته وصفحته، ويبقى ملك الشهور والأيام. وفي أحداث آخر الزمان وخارطة أشراط الساعة وضع السيد التهامي عليه السلام النقاط على الحروف، فمن ذلك أن اختلاف أمراء آل سعود ابن نايف وابن سلمان ومتعب بن عبد الله، أن هذا الاختلاف هو المشار إليه في حديث: يقتتل عند كنزكم 3 كلهم ابن خليفة ثم لا يصير إلى واحد منهم، أخرجه ابن ماجه.
بمعنى أن من تغلب من الثلاثة لا يطول ملكه مدة السنين، إنما هي شهور وأيام كما مضى. وبمجرد أن يعلن ابن سلمان أنه ملك المملكة يبدأ العد التنازلي لملك ابن سلمان ملك الشهور والأيام، فينقضي في شهور ولا يصل حتى سنة واحدة كاملة. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا، فأنفسه بالعدد وليس لها مدد، فما أسرع ما تنفد. سندفن كل طاغ مستبد ونسقيهم بنادقنا كوسا، سنحرقهم بما كفروا وخانوا يهودا أو نصارى أو مجوسا. قريبا يا ابن سلمان انتظرنا، ستصبح بعدنا كلبا يئوسا. وحتى تكتمل الصورة فمن الجدير بالذكر هو تحقق رواية تطلع الرايات السود من قبل المشرق فيقتلونكم قتلا لم يقتله قوم، أخرجه ابن ماجه. وقد ظهرت الرايات السود أصحاب الدولة وقاتلوهم قتالا لم يقتله قوم، ظهروا ولن يكون لهم ظهور بعد ذلك. ومن النقاط التي وضعها الإمام حسن التهامي على حروفها قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا تقوم الساعة حتى تنصب الأوثان، وأول من ينصبها أهل حضر من تهامة، أخرجه نعيم بن حماد في الفتن. قال الإمام حسن التهامي عليه السلام: لا إله إلا الله، تطوى الليالي والأيام وتنصرم الشهور والأعوام، وما كنا نظن أن هبلا يوما سينصب، ولا اللات يوما سترتفع، ولا عمرو بن لحي يوما سيرجع، ولكن لا غرب ولا عجب، إذ قال رسولنا صلى الله عليه وآله وسلم: لا تقوم الساعة حتى تنصب الأوثان، وأول من ينصبها أهل حضر من تهامة. رواه نعيم بن حماد في كتاب الفتن عن ابن عمر. وهذا مما يجعل عباد صنم الحرية أهلا لاستحقاق ما يحل بهم في قادم الأيام. فكيف اهتدى الإمام حسن التهامي لهذا وخفي على غيره؟ قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. فبأي حديث بعده يؤمنون؟ يا يوسف الزمان، يوسف أيها الصديق، أفتنا في أشراط الساعة وأحداث آخر الزمان. ليت شعري كيف اهتديت لهذا كله وخفي على غيرك، كيف استشرفت المستقبل البعيد. من أنت أيها السيد التهامي؟ وما حقيقتك؟ وما سر علمك يا إمام؟ أبا النهج الرشيد، سلام يا أبا الهدي السديد، سلام يا مولاي، سلام يا مولاي، سلام يا مولاي. وفي الختام فهذا غيض من فيض وقطرة من مطرة وقليل من كثير. السيد التهامي تحدث عن أحداث كثيرة في أشراط الساعة وأحداث آخر الزمان، ومن أهم ما تطرق إليه أنه أخبر أن بوابة المخرج من الفتنة هو الإعداد لنصرة الإمام المهدي عليه السلام والتحضير لبيعته. وإن الإمام حسن التهامي بعلمه ودعوته وجهده وسعيه صنع سفينة النجاة وأنشأ حركة أنصار الإمام المهدي، وأثبتت الأحداث أن هذه الحركة المباركة وقائدها هو الرائد الذي لا يكذب أهله. وها هي الأحداث تصرخ بصدق الإمام حسن التهامي وتفوق علمه وحسن توجهه. فبأي حديث بعده يؤمنون؟
إلى من يحن إلى عز الإسلام وشرف الدنيا ورفعة الآخرة. هذه أبواب خير قد فتحت وإشراقات أنوار قد التمعت، فأين أنت من السبق إليها والتنافس فيها؟ وهذه حركة أنصار الإمام المهدي عليه السلام، أبوابها مشرعة لكل من يرغب في نصرة الإمام المهدي صبط سيدنا النبي وحفيد الإمام علي. فاركب معنا وإلى الهدى ائتنا، إن هذا العصر ليل فأنر أيها المسلم ليل الحائرين، وسفين الحق في لج الهوى لا يرى غيرك ربان السفين. فاركب معنا وإلى الهدى ائتنا. فتمحو باسم ربك كلما يجثو بصدر العالم المتناحرين، ولسوف تثر الأرض عدلا مثلما ملئت بظلم ابن الظلام الماكرين، ولسوف ترفع بالكرامة أمة هي بانتظار